شوفوا شوفوا يابا، هاي اكلتنا المميزه، والله يخلي الحجية ان شاء الله، ويخلي قباچه، يخلي اموري، ويخلي مساول. بعد بس قلبي ما عندوش الغالي. انا احب التمر، ما احب السمك. تمر ما تجي. هاي الصوبه خبلتني، الصوبه، هاي الصوبه خبلتني. شوفوا، طبعا راح يبلشون ولا طبعا راح يبلشون ولا يقولوا لي تفضلوا. تفضل تفضل. ولا تتفضل. ليش ما تفضلوا لك؟ شو مسوي لك؟ ليش قباجك؟ هذا السمك الزين يابا، مكانكم خالي متابعين، والله مكانكم خالي. يلا تعالوا يا نكلو، تعالوا شباب وبنات. هذا امير، اللي ما يعرف حسابه على الفيسبوك نعطيه حسابه على الفيسبوك. هذا يلا. الغالي. يلا. ابو علوش. مكانك خالي احمد الحكامي، مكانك خالي حبيب قلبي. هو تذكرها تو، يلا تذكرها. مكانك خالي سكيمو، مكانك خالي علي عبد الحسين حسن على القيصر. جماعة القدامى. عباس الحلاق، كلهم الحلاق. عباس زعلان حلاق الشخصي. على الحلاق. علاء الحلاق، عباس. قسم عدنان. خوش حسن ابو الانترنت. تونا ذكرنا. الانترنت القوي. ان شاء الله راح احاول عند حسن الانترنت، بس هسه انا لازم اقفل سناب لان قباچ ما يقبل. قباچ يقول لي كمل الغداء بعدين. مو قال لك كمل غدا، كمل كمل سنابه. خلص زين. راح يخلصون السمكة وانا بعد ما ماكل، بعدني نايم. ابقى والحسين ذا ستة نتخارب انا وياك. بس انا احب بس المقبلات. لا. على شوية مقبلات، شوية مقبلات عادي شوية. المقبلات نحن قاعدين مرة. شوية مقبلات. طبعا احب سناباتي، احب سناباتي واصدقائي لا اكثر ولا هذا اقل. مو سناب. هذا vlog، ايه هو سناب، نفس الشيء نفس الشيء. او ما طول فيديو جديد عادي، بس هاي السمكه، هاي السمكة. مستحي الولد. هسه هسه مستحي ما يقدر ياكل. ليش ما يا مستحي؟ عادي. لا ما حد واحد مستحي. يلا يا شباب، انا بعد راح ابلش بالاكل ويا الاصدقاء من عندها أي مو أنت هم وافتح لكم live على اليوتيوب، ال live على اليوتيوب حوالي الساعة بال4. هو امير بروز يريد ياكل. لا مو امير بروز هاي، لا امير بروز ما عندي، ما اعرف هاي الناس. يلا حبايب قلبي، احبكم وايد وايد.